المنتج الثاني اللي وصلني من موقع جملة. على فكرة المنتج هذا أحس العوائل وايد تستفادوا منه، بالذات الناس اللي عندهم بيوت كبيرة والناس اللي شوي يعني عندهم أطفال وكذا بتستفادوا منه وايد. ليش؟ هذا عبارة عن جرس باب ذكي. هالجرس بيعجبكم لأنه فيه له مميزات وايد حلوة. أول شيء يشتغل عن طريق الشحن، وثاني شيء تحطونه عند الباب يعطيكم إشعار. إذا مثلا حد وقف عند الباب على طول يعطيكم إشعار بصورة الشخص اللي موجود عند الباب أو المكان، على حسب ما أنتم وين يعني راح تركبون الجرس. أو إذا حد مثلا استخدم رن الجرس بيعطيكم بعد إشعار على صورته وتشبكونه بالأبليكيشن. في الأبليكيشن طبعا هنا الكتاب حقه يعلمكم كل شيء، تشبكونه. لو أنتم مسافرين في أي مكان في العالم تروحون تشوفون بيتكم، تشوفون المكان حقكم، سعره وايد حلو معقول. إذا حابة تطلبونه بس تفتحون الشاشة.